قال لك احلى اكله هنديه في العالم. En cas madame بغيتي تروحي للهند ولا و demandيتي الاكلة هذه. Bon، بسم الله، نشوفوا المكونات نتاعها. تجيبي الريد بول، هاكي معايا، ترقي لها هيا وتخلخليها شوية وتحطيها في المقله، فهمتي؟ ولا ما عندكش الريد بول، نحي الريد وخلي الباقي، عندهم ازمة تاع زيت. ومن بعد تضربي جغمه ثم ومن بعد تدفليها، راكي معايا؟ هيا ما دفلهاش، هيا bien، الحمد لله. نجيبو بيضة، نزيدو نجيبو الزوجة، نزيدو نجيبو الثالثة، الرابعة، الخامسة. الله الله، أكدي لي على النظافة أختي. الله الله، ما شاء الله. تخلطي مليح، تخلطي هليكوبتر، الله الله عليها. زيد زيد، من بعد تقصي طرف نتاع بصلة، راكي فاهمة؟ Voilà، تحطيها ثم وتجيبي شوية كزبر، الملح ما كان له ديري هكا هكا، راكي ميتة déjà. خليني نشم، ما شاء الله، الريحة تبان منا خوتي، ريحة جرانة ميتة في تقشير نتاع سلسبيل جارتنا. تحطيها في الطبق نتاع الورق هذا، voilà، هيا هاك كلها وحدك ولا اعطيها للقطوطة.